برنامج أشنو هو سؤالك؟ كيفاش يسوع هو ولد الله؟ الإيمان بأن السيد يسوع المسيح هو ولد الله اللي نزل من السماء باش يفدي البشرية بموته الكفاري على الصليب، راه جوهر وأساس في العقيدة المسيحية. اللي عنده ولد الله عنده الحياة الدايمة، واللي ما عندوش ولد الله ما عندوش الحياة الدايمة، في يوحنا الأولى الأصحاح 5 العدد 12. لكن خاصنا نعرفوا شي حاجات. أولها أن الإنجيل ما عمرو تكلم على المسيح أنه ولد الله بالمفهوم الجنسي والجسدي. هاد الفكرة راه شريرة وفيها إثم وتعدي على قداسة الله. الله ما عنده ولية ولا تريكة. تنقولوا ولد الله حين خاد صورة بنادم على ودنا. اللي كيآمن بولد الله تتكون هاد الشهادة ثابتة فيه، واللي ما كيآمنش بالله كيرد الله كذاب، على حقاش ما كيآمنش بالشهادة اللي شهد بها لولده، في يوحنا 1 أصحاح 5 العدد 10. وزيدون راه خصنا نعرفوا بأنه ما كاين حتى شي شبه بين آدم والمسيح. آدم أول إنسان خلق الله، ما عنده باه ما عنده أمه، هو أب ديال كل البشرية. آدم تخلق من تراب الأرض وعاش حياة تقوى في جنة عدن، لكن سقط في المعصية والذنوب والعصيان، وعاقب الله بالطرد من الجنة والموت. أما يسوع المسيح راه تولد بمعجزة سماوية وما عمرو ارتكب شي معصية ولا ذنب، هو حي في السماء ما ميتش. المسيح جا للدنيا في صفة جسد بنادم باش يعيش معنا. الجسد مخلوق، لكن المسيح كان منذ البدو ديال الزمان، فهو ولد الإنسان في الجسد وولد الله في لاهوته. لما كان تيحاكموا السيد يسوع المسيح أمام الحاكم ديال اليهود، قال رئيس الكهنة ليسوع: أستحلفك بالله الحي أن تقول لنا هل أنت المسيح ابن الله؟ في متى أصحاح 26 العدد 63. وجاوب يسوع: أنت قلت، وأيضا أقول لكم من الآن تبصرون ابن الإنسان جالسا عن يمين القوة وآتيا على سحاب السماء. متى أصحاح 26 العدد 64. كان رد الفعل ديال الحكام اليهود اتهام يسوع بالتجديف. إيوا دابا نعرفوا أنه لما تنقولوا بأن المسيح ولد الله، هذا تيعني بأن السيد يسوع المسيح تيساوي الأب في الجوهر، وهذا دليل على العلاقة الخاصة والحميمية بين الأب والابن. كنقراو في رسالة العبرانيين الإصحاح 1 والعدد 3: هو نور العز ديال الله، وهو الصورة الأصلية ديال الطبيعة ديالو، كيحفظ كل ما في الدنيا بكلمته القادرة على كل شيء، ومن بعد ما نقانا من ذنوب جلس على يمين ديال الله في السماء. آمين. اختي وخويا، الا كنتي باغي تعرف اكثر على السيد المسيح، ممكن تتصل بنا على الرقم الهاتفي الاتي: 06 42 83 33 22.